pas Thomas, tu vois, donc. Papi. Daniel. Ouais. Vélo bien protégé, non? Ouais. Voilà. Oh, quel plaisir. هكذا عندك شفت كيف كسرنا في ال fourgon تما تاعك ال vélo تاعك تستحفظ فيه وانا ال fourgon تاعي تخسروا لي يا اخي هكذا تما تا واش راك تحوس؟ نتصور. ما كانش صور فيديو. ما نخدمش انا خلاص. مرة عيد او عندك هو الفوق شفت اللاعب تاع الذر شفت؟ روح اكسر نحي هذيك ال branche. هيا هبط طيب. كي يجوا la DGS الشيكولا تاعك يدوب يا دانيال بركانا. ما يحتاجش على الدوزان تاعي، يحتاج على الدوزان. على الدوزان تاع الغاشية. حلوة. حلوة الولد هذا. دليل prêt. Pour le combat. Chaud. Bouillant. Chaud bouillant. Ouais. يا بوي رسيم وش بيه صاحبك هو يطبع؟ او مسوفري يا هاك زعما كتسعف فيه. هذا كاع سالم. هذا سالم هو اللي دارها. هذا هو الميكانو نهار طول نتوما تشكروا كي تشكروا فيه. هو عاثر ما كان والو. واش بابي؟ Attention. تفهم الكيك كيف يجيك تيبرك ومن بعد سهلة. ما رفتش بزاف اسي. مليحة سلكت لها حلوف. Yes بابي. بعد اسحاق. قلت لك. دليل. Les premières impressions كيفاه؟ Ça va, le stop passé, c'est déjà réussi. Ah, yeah, bien. La courbe qui est vraiment رسيم première impression واش؟ Magnifique. Bien. العجب. Je pense que tu sais quoi? اوه بصح كان جاي تخاف منهم شوية. كاين شوية risque دوك توالف يديروا لك هكذا وهكذا. الو بابي. اصحاب العاصمة هذو يا بوي. اصحاب العاصمة هذو جاونا لهنا. شكون فيهم؟ شكون هذاك العاثر اللي هو اللورة اللي يخاف على فيلوه؟ واحد يخاف على vélo، واحد يخاف على روحه بزاف. اي نوري له كيفاش ما يكرش ال vélo تاعو. Vas-y بابي. يا بوي. اسحاق. يا بوي. Vas-y, enchaîne. Vas-y. هيا go. Wow. Good. Wow. Wow. Woo! Qu'est-ce que tu manges là? À 8000 feuilles. 8000 feuilles. Entre 8 et 9000. رسيم، واش كيف راهي الحال؟ والله راني مبولي كاع. راك؟ راني مبولي. راك في la mue. C'est plus joli comme ça. راك في la mue مان. Ah ouais. والله شرا vélo الطلاب، ها او ربح، ها عينو عينو باش يعاود يبيعها ويعود مشومر من داره جديد. مازال ما فهمتش، كاو يدور بها قدامنا باش يقولنا شوفوني. جبتها غير باش تشوفوني. عباك دوك هادو كاع العينين راهم يفيكسيو فيك اليوم، ربي طيح. يا لطيف. ما تجيش بها الصوت. حتى هو متحلب لها. Alors les pneus sont voilés ou les roues؟ Le pneu avant voilé. Ouais. نتفريني شويه بزاف، فرينيت جولي. Tu freines un peu, papy, hein. هيا ça va، نجحنا في حاجه. Oui. واه اسحاق. ها تعقبش تعقبش او جاي. هيا la tortue هيا. او جا او جا الاخر او جا. هيا هيا نينجا. Il est beau le casque, hein. ما خليتوش في بعض. ايه كاين القدام ثاني، شفتوش؟ قريب طاح. سافريني. زايدة vitesse. كيف يا جماعة؟ ما طيحت ما طيحت ما طيحت ما طيحت. قعد واحد صاحبي، واحد ما يسالني فيه. هيا. اوه. ما تمسهاش ما تمسهاش هذيك، ما ارمي ارمي. Yes, papi! جولي! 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 ان شاء الله. هكذا وجوج. 8 8 8 ونص. 8 ونص. ايه. جوج ونص. ولا على 2 ونص. نجيب لكم véhicule نقاريوها هنا الصوت. راكم نسيتو les coconuts ولا ديتوهم؟ Concentration 100%. هم جاو هم جاو. تكفي. Yes yes صحيت. فوزي كيف طيحه؟ هيا الحمد لله. هيا روح بالعقل برك. هيا راح تبدلوا البلاطره. Monsieur l'infirmier. هيا روح بالعقل. لي اللي دار la chirurgie ما داش les mérites. Alors مهدي fin de session كيفاه؟ Un petit résumé. S'est bien amusé. هذاك هو الصح. ما كانش قول له باللي ال meilleur rider هاوليك ال meilleur rider اللي عنده ال vélo orange. اسمع لا orange. اسمع قول لهم باللي كاين meilleur rider و meilleur sapeur في الجزائر. في العالم. كيف الجزائر؟ العالمية. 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 رسيم. رسيم العالمية. لا فكنا قلت لك والله فكنا. نقلبها randonnée ان شاء الله. راني كاع مقطع côté كاع راح لي. C'est bon هكذا. دليل دليل بعد ال Road Gap، بعد ال Road Gap شنو ال ressenti تاعك؟ Non mais c'est déjà on a passé un bon moment avec l'équipe تاع سيتي. يا bien. Très agréable. Chaque fois نجي لسطيف لهنايا il faut que je passe quelque chose. اليوم جا ال Road Gap. Débloqué. Sponsorisé par شروق. Papi, c'est à toi. Un petit résumé de... Merci de m'avoir élu président de la République. Vous avez raison, Macron c'est un con. هذه عندك Ah non, c'est الحق. pas ça qu'il fallait que je dise. Ah pardon, ok. Non, franchement, on a bien soudé, c'est bien cool. الحمد لله. هي. Merci de l'accueil et on reviendra. Merci à toi. إن شاء الله, bim. Bim.